الشعر وديوان العرب. مرحبا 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 ديوان العرب. مولاتي كفاك عبثا يا هند. كان بودي ان اقلب الفرح ماتما واحيل العرس جنازه وافجع جلال الدين في ابنته وابن اخته. والورد في اعلى الغصون كانه ملك تحف به سرات جنوده، وانظر لنرجسه الشهي كأنه طرف تنبه بعد طول هجوده. الشعر ينبوع الحياة ويباع حينا بالنضار، يا شاعرا ترك الفرات مدح المماليك الكبار. الشعر ينبوع الحياة ويباع حينا بالنضار، والشعر فيه من اسمه لكأنه حلوى عمان.